من بعد ما سالينا السفوف في الفيديو اللي فات، ندوزو للمقادير اللي نقبنا منه. كاس ديال اللوز عامر مطحون، هنا 2 معالق نافع، 2 معالق حبه حلاوة، شوية د المسكه الحرة وكاس الزنجلان. نديرو كيلو ديال الطحين، درت شوية د الخميره، خويت عليا الميطه الاولى السفوف. ندوزو دابا الشباكيه. زبدة قل 4 في كاسرونه دوب، شوية زعفران شعره، طردقت القرعة د ما زهر، نسخنو باش يرد داك زعفران صفر، درتو يسخن حدا الزبدة، زدت هنا شوية tension، درت داك ما زهر على زعفران، الصفر د البيض في القسعه، الزبدة اللي دابت صفيتها، ربع كاس ديال الخل هنا، الزبدة بردات درتها، كاس ديال زيت الخيل، زدت ترويت بداك زعفران مصفر، وزدت جمعتها بمزهر سخون. الجميع صافي هي تجمعات، رديتها 5 تقطيعات، سلوفانيت الكمية، دوزتها للطبله، كنطلقها بالدلاك مزيان، طويه من لهيه وطويه من هنا، طويه عاوتاني تجمع كلشي. رجعت الكمية للسلوفان، درت لكلشي نفس الحركات اللي طلقتها الاولى، رجعت لها وعاودت طلقتها دابا، دوزتها في الماكينة رقاق. ها في العبار كي جات 5 تخطيطات والسادسه تقطيعه. في الطويه دير جوج الاولى على جوج اللي حداهم، والجوج اللي بقاو ديرهم من التحت. جبد كلشي من الوسط، وها الشباكيه ديالنا تشكلات وتشبكات. بعد عناء طويل عمرو الصينيات، درت الزيت يسخن، بديت نرمي الشباكيه تقلى في الزيت. العسل درتو قريب للنيت، منين تقلات قطرتها ودرتها في العسل، تعسلات درتها في الكسكاس تقطر، تقطرات درت عليها زنزلان. شباكيتنا مفينيه هاكي جات. ندوزو دابا ندوقو حلاوة الحلويات. في بنتها كاين جوج بنات، بنة تمارته وبنة حلاوته، وما تصرش عليك النحلة يولي يبيع معاك الشباكيه. تشاو تشاو.